السلام عليكم احبائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في قناتكم تيفي امي. اليوم طلعت نسقي النباتات ديالي وانا نلقى هاد الزهرة الجميلة، جميلة جدا. في الكاميرا ما كتبانش بحال الحقيقة، الحقيقة زينة بزاف بزاف بزاف. شوفوا، هذه كانت البارح، هذه كانت البارح ودابا هي اختها هي اللي تفتحت. ما عرفتش علاش هي في الساعة غمضت، ما عرفتش علاش. هي البارح تفتحت واليوم لقيتها هكا مجموعة. كانوا هنا زوج، نشوفوا واش باقي. صافي غير هاد الزوج، حتى ها هي صغيرة فين كتنوض. عمة القاضي، شوف هادي شحال زوينة ما شاء الله، زوينة بزاف. وهادي حتى هادي زوينة بزاف، وهادي ما شاء الله عليها. المهم كاع نباتاتي زوينين، الله يحفظهم ما شاء الله عليهم. وهادي غزاله، وهذا سميتو كيتلفوا لي الاسامي. هذا كيديروا به العسل. المهم غادي نكتبها لكم، كي نتفكرها نكتبها لكم من الفوق. شوفوا هاد الدفله شحال راني فرحانة بها، زهرات عطاتني الازهار بزاف. حبيبه ديالي كنطلع للسطح باش نشوف فيها ما شاء الله، ما شاء الله عليها. هذه حتى هي هاد الاوليفيرا دارت هاد الزهرة ديالها. شوف واحد المطيشه هنايا قداش كبرات وهي دارت واحد المطيشات هنايا. شوفوا هي صغيورين، شفتوا؟ ما شاء الله ما شاء الله. خصني نحيد هادو، انا ما كيعجبونيش هادو، ما كيعجبونيش انا في نباتاتي. هاد الوسخ هذا، اوراق الميتة كيعجبونيش. حيدتو هكا كندير في الصباح. دابا راني طلعت الصباح كنقيهم هكا، نقي نباتاتي ما نخليش فيهم كاع هاد الاوراق الميتة هادو. نبغي نباتاتي يكونوا هكا نقيين. هذا الياسمين، هادي ها هي تنوض الشجيره، خصني نبحث على الاسم ديالها. شوفوا هنايا رانا المطيشه عاودت هنايا دارت المطيشه. ان شاء الله ان شاء الله ما شاء الله دارت لي المطيشه. نوريكم واحد المطيشه عاود كبيرة هنا، فين راه؟ فين راه المطيشه؟ فين راكي يا ما يا خويا؟ مشات. ها هي كبيرة، حتى هاد الوسخ. ها هي شفتوها قداش. عاد غادي نحط الكاميرا portable ونديرها نقبضها بواحد الخيط، نقلع لها هذا، هادي حيدها لها. شوفوا ما شاء الله قداش كبيرة هي تولد، هاي حتى هي كتولد هنايا. بغيت نوريكم واحد الرمانه، ها هي شفتوها؟ شوفوا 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 حبيبه ديالي، ها هما زوج، ها هما زوج. تحب لكم غادي ناكلها؟ لا غادي نخليها هكا هكا حتى ما نسخاش ناكلها. بحال هاد الهندية مسكينه كتولد تتبقى تطيح، ما نسخاش ناكلهم، نبغي غير نتفرج فيهم. شوف هادي صفراء ما جبرت كي ندير نحيدها، بصح والده. شوف ما شاء الله على عندي هادي جبتها غير صغيرة. شوفوا هي والده ما شاء الله. هادي. كنت دايرة فيها مزاحه وضربت فيها الشمس بزاف مع السطح طالع بزاف، حيت الشمس يعني مقربة للنباتات، وهادو ما مغطياهمش بالشبكه moustiquaire، وصافي ماتت لي هذيك المزاحه. وانا نوض ندير هاد الشجيره، جبتها غير عمود ودرتها شوية في الماء، يومين في الماء، وغرستها، غرست ثلاثة وصدقوا لي. ها هي، كنت قلت لكم في واحد الفيديو لا صدقت غادي نخليها ولا ما صدقتش نحيدها. كنت باغية ندير هنا ليمه، ولكن صدقات، وكنت كنموت على هاد الشجيره. غادي نبحث على الاسم ديالها ونكتبها لكم هنا في الشاشة. السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد السماد طبيعي رائع للنباتات، كيعطيها واحد القوة وواحد الاخضرار. وهذا السماد كما كتشوفوا معايا هو سماد الحمص، يحتوي هذا السماد على عديد من العناصر مثل الحديد، المغنيسيوم والفوسفور والزنك وغيرها. انا كنقبض الحمص وكنرطبو في الليل، وكنقبض هذاك الماء ديالو كما كتشوفوا معايا، وكنصفيه. ومن نبغي نسقي النباتات ديالي ما نسقيش غير بداك الماء، كنزيد فيه الماء، وهكذا كنسقي به النباتات ديالي. نصيحة لكم، أي خضرة تسلقوها مثلا البطاطا، الروز، لوبيا شعرة، المهم أي خضرة، الباربة، صفيو الماء ديالها وزيدوا فيه الماء وسقيو به نباتاتكم. انا ما كنرمي حتى شي، ما كنرميش الماء نتاع السليق نتاع الخضرة، كلشي كنسقي به، وخاصة النباتات اللي عندي لداخل، نباتات داخلي، حيت نباتات الداخلي ما كيجيش السماد بحال الغبار، بحال القهوة، التخت نتاع القهوة كيدير الناموس والنبته كتخمج وتموت. اما هذا لا، هذا كيقويها ويعطيها واحد الخضرار وتكون زوينة. شوفوا هاد النبتة ما شاء الله كي رجعت طوط ما شاء الله. يلا غرستها هادي، شوفوا كي رجعت، يلا غرستها، حيت كندير لها هاد السماد نتاع الحمص ونتاع الموز، ونتاع البطاطا وصافي. عنكبوت ما اجملها، نبتة جميلة رائعة. وهنا كما كتشوفوا عندي سماد رائع حتى هو زوين بزاف بزاف بزاف، كيعطي قوة، فعلا يعطي قوة للنباتات. هو سماد ماء الذرة، سلقت الذرة وكنصفيها بالذرة وكنضيف ليها الماء وكنسقي بها. ما ديروش الماء مباشرة في نباتاتكم، ضروري تزيدوا فيه الماء. هنا غادي نقص بهذا الغراف، نقص به الماء تاع الذرة ونضيف له الماء، عاد يمكن لي نسقي به النباتات. صافي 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 سيدي هنا صافي. Pardon, maman, pardon. Pardon, pardon. زيدي زيدي فيها شويه. درتي عليها الفيديو.